السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بخوتنا وحبابنا وصحابنا. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان شاء الله واحد المحل اللي هو جاري. للتذكير، افرشة عصام ترحب بكم. l'éponge 33، ال haut de gamme، يعني الفراشات، les meubles، بيوت نعاس، صالونات، راه كلشي كنديروه. مرحبا بكم. المحل كما كتشوفوا، الناس بزاف كيتموا جايين على اساس localisation. الجامع راه هو هذا، جامع تيحيحيت، راه معروف اسم تيحيحيت. كما كتشوفوا، الجامع راه هو هذا، حدا المقاطعة ديال الحي الحسني، دار الضريبه، يعني كاين ال 11e، كلشي كاين حدانا. مرحبا بكم. هذه راه جارتنا حتى هي كدير شي نتاع الاثواب. الا خصو شي حاجه، شي client اولا cliente، مرحبا مرحبا بكم. هذا جاري، يعني المحل جديد، عنده بزاف نتاع ال décoration، يعني بالزايد، بالاخص الناس اللي كيبيعوا الكادوات في المناسبات، وعنده يعني حتى حوايج اللي يمكن لكم تستعملوهم في الدار يعني يوميا، بحال يعني برارات، صينيات، هادشي نتاع الفضه، نتاع المصاحف، وراه كاينه اثمنه مناسبه، وراه كاين ال pièces originales، يعني بخدمة تقليدية وهي تقليديه، وكنتعاونوا مع الصانع المغربي. كما كتشوفوا، يعني افرشات عصام، جيراننا وحبابنا وصحابنا، راه كنديروا لهم حتى هما كذلك فيديوهات، يعني كنتعاونوا مع كل شيء عوض يعني اللهم نعاونوا الصنعة التقليدية المغربية ولا نتعاونوا مع السلعة ديال الشينوا. كما كتشوفوا، يعني اللهم يلقاو الناس ديالنا فاش يخدموا، وراه كاينه اثمنه مناسبة جدا بالنسبة لهذا الشيء هذا ديال ال décoration، بحال الكادوات، يعني راه كاين ما يتشاف. كما كتشوفوا، الكادوات، les bonbonnières. سي فيصل، تجي لعندي، الله يجازيك بخير. التريات يعني ديال البيوت نعاس، ديال ال chambre، كلشي. كما كتشوفوا عاوتاني، على سبيل المثال هاد التريه هادي، يعني راه كاين بزاف عنده ديال les choix. التريات اللي بغيتو راه كاينين، يعني كاين بزاف ديال les choix، كنسميوهم حنا گلوبات او les accessoires نتاع بيوت نعاس، حتى هما راه كاينين. كما كتشوفوا، هادو گلوبات، راه كاين، يعني الاثمنه كتختلف. علاش ما كنعطوش الاثمنه في اليوتيوب؟ للتذكير، ما كنعطوش الاثمنه في اليوتيوب، يعني الاثمنه راه كتكون قابله للنقصان على حسب السوق وقابله للزياده من بعد. ارقام الهاتف ديالنا، راه غادي ندليو لكم بارقام الهاتف ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما كتشوفوا، هذا راه globe، هذا ديال المراح، بالكريستال، بالنحاس. كما كتشوفوا، les accessoires راه كاينين بالزيت. كما كتشوفوا، les bonbonnières، هادشي نتاع الحلوى حتى هو راه كاين. سوايع بزاف نتاع ال décoration كاينين، كاين pièce كبير، pièce صغير، شي حاجة نتاع الكريستال الا بغيتوها، حتى هما قراعي ديال الكريستال راه كاينين. كما كتشوفوا، شي حاجة راقيه. شد ليا السي فيصل، شي حاجة راقية. كما كتشوفوا، يعني اي واحد باش cadeau مثلا، على سبيل المثال، راه كاين، كيتقاد في l'emballage ديالو، كيدار له يعني ال cadeau ديالو. كما كتشوفوا، اللهم بارك، يعني بياسات راقيين بالكريستال والفضه، وكاين يعني بزاف ديال les accessoires، طابلوات حتى هما كذلك، مصاحف نتاع القران، اسماء الله الحسنى، يعني هادشي نتاع العراسات، شو اللي بيتوها راه كاينه. بالنسبة للكادوات، اي حاجة بيتوها كاينه. نذكركم بارقام الهاتف ديالنا. بالنسبة للمحل ديالنا، راكم عارفينه، المحل ديال جاري. مرحبا بكم. غادي نذكركم بارقام الهاتف. قول السي فيصل رقم الهاتف ديالك ان شاء الله، وغادي ندرجوه لكم حتى في اليوتيوب في الوصف وفي اليوتيوب ان شاء الله الرحمن الرحيم. لا الرقم الهاتف ديالي ولا الرقم الهاتف ديال السي فيصل جاري، راه المحل لاصق على المحل، وقول راه محل واحد. الا خاصكم شي حاجة راه مرحبا بكم. ذكرهم بارقام الهاتف ديالك السي فيصل. السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم جديد. كلشي بخير، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رقم الهاتف ديالنا هو 06 61 89 03 54. فمرحبا بكم، مرحبا بكم بالجميع. راه عندنا تخفيضات جد مهمة، وكلشي المنتوجات ديالنا بالنحاس، النحاس والكريستال، وعندنا حتى البريدات صنع محلي ديال فاس. تبعونا ان شاء الله الرحمن الرحيم. مازال مرحبا مازال بكم. كاين الفوق ان شاء الله. الناس اللي كيديو les cadeaux، راه كنصايبوا لهم les cadeaux. كاين شي يعني السيد مهني مع راسو. مرحبا بكم. فيوزات، سطيلات ديال اللوطو، يعني شي حاجة اللي هي راقيه، اللهم بارك. يعني راه كاين صنع محلي والصنع ديال على برا. الا بغيتو شي حاجة يعني كتبقى لكم، علاش قلت l'artisanat؟ كما كتشوفوا، يعني و pièce ما كديموداش نهائيا، بحال هادشي هذا راه ما كديموداش، بحال هادشي راه تبارك الله، اللهم بارك. الا حطيتيه مثلا الضياف، كتحط لهم بياسه اللي هي راقيه، اللهم بارك. راه كيكون في هذا الموديل هكا، وغالبا راه كيكون فيه les modèles على حسب مثلا لون في ال chromé او لا، يعني بزاف ديال. نقولوا حنا التواشة بالمراكشيه، التويشيات. ها انتم، اللهم بارك، التواشة ما شاء هذه كتصلح للشميعات السي عبد الواحد. اللهم بارك، ما شاء الله. انتم يعني راه فيهم الكبار، فيهم الصغار، فيهم بزاف ديال كيصلحوا للشميعات، كيصلحوا للبخور. كما سمعتوا les bonbonnières حتى هما كذلك، حنا راه كنسميهم les bonbonnières، الا عندهم شي سميه. هادو ديال les fruits secs. اللهم بارك، ديال الكريستال وبالنحاس، بياسه ديال الكريستال حتى هي كذلك. وعندنا حنا كنخدموا بالنحاس، ما كنديروش الحديد مصبوغ، كنخدموا بالنحاس. خدمة راقيه، اللهم بارك، ما شاء الله. يعني راه كاين ما يتشاف، يعني اي واحد حاب شي cadeau يجي مرحبا، راه كاينين اثمنه مناسبة وكاين les choix وكاين les accessoires، كاين يعني فين تختار. كما غادي تشوفوا معايا الكلوبات نتاع بيوت الناس، بزاف الناس دابا كيحيروا بيوت الناس، اولا بزاف ديال الناس كيبغيو يديو cadeau مثلا وكيتلفوا. هانتوما، اللهم بارك، كلوبات ديال بيوت الناس راه كاينين بزاف. هانتوما كما غادي تشوفوا ان شاء الله الرحمن الرحيم معنا، وراه غالبا غتكون فيهم اثمنه مناسبه. للتذكير كما كنقولوا لكم، يعني الاثمنه علاش ما كنعطيوهاش في اليوتيوب؟ راه كتكون الاثمنه يعني قابله للزياده وقابله للنقصان على حسب السوق. وكاين اللي كيسمع الثمن مثلا منخفض او لازم كيحسب له بانك انت زايد الثمن، هو راه الثمن عامة هذا هو الثمن اللي كيكون في السوق. كما كتشوفوا يعني راه كاين تبارك الله les accessoires، كاين les choix. هادو على ما اظن علاقات على شكل porte-manteau. هذيك ال porte-manteau. كما شفتوا، اللهم بارك، اللهم بارك، طويلات طويلات عفوا، راقيين، يعني بيوت النعاس مثلا شي بعيدة خفيفه. كاين حتى هذوك ديال النحاس السي عبد الواحد. ديال النحاس. ها هي هذيك. هذا السي فيصل هي كما شفتوا، يعني راه كاين les choix، كاين ما يتشاف. ها انتم، اللهم بارك، ديال ال couloir، بيوت النعاس، يعني بزاف ديال les choix. بياسات تقليديين على شكل l'artisanat، يعني باين هذا صنع مغربي. صنع صنع مغربي. ديال البلاد، اللهم بارك. كما شفتوا كاين هذه البياسه، كاين هذه فيها ثلاثة ديال البياسات كما كنشوفوا، هذه متوسطه. المهم راه كاين les choix، مرحبا بكم. للتذكير المقر ديالنا localisation، كتبوا افريشات عصام في Google Maps راه تجيبكم المحل ديال جاري وديالي حتى انا كذلك، ديال جاري وديالي راه محل واحد، يعني راه المحلات لاصقين على بعضياتهم. راه كاينه واحد السيدة مولات الحوايج لاصقه علينا، كاينين الناس حتى هما كذلك في الجنب ديالنا. جامع تيحي، حيت راه ما كاين فين تلفوا في المسيرة الاولى. ارقام الهاتف للتذكير راه ذكرناكم بها. مرحبا بكم، حنا رهن اشارتكم، اللي خصهم شي حاجة مرحبا به، cadeau، بيوت نعاس، صالونات، يعني اي حاجة خاصكم ديال les meubles راه كاينه. مرحبا بكم، ساعتكم مبروكه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فعلوا الجرس، ديروا اشتراك ومشاركة الفيديو باش يوصلكم كل ما هو جديد عن افرشه عصام وعند السي فيصل جاري. مرحبا بكم وساعتكم مبروكه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على محمد.